السلام عليكم الشباب، مرحبا بكم في فيديو جديد. الدراري، كنتاسف بزاف بزاف والله، كنغبر على هاد القناة مده طويلة بزاف. الدراري، راه ما كنكونش مسالي وغير مع الخدمه، وبعض المرات اقسم بالله الى راسي كيكونوا يدوروا فيه بزاف ديال الحوايج اللي باغي نحطهم لكم، اللي شي حاجة زوينه، ولكن dommage والله ما كنساليش مع الخدمه. بعض المرات كنكون مديرونجي بزاف، وهاد المرة هادي صافي نويت غادي نرجع لكم. ما كاين غير القصف بحال هاد النوع اللي غادي نهضروا عليه ان شاء الله، هو اللي غادي نبقى نجبد لكم ان شاء الله. كاع اللي بحال هكا ومدلول غادي ندويو عليه. دابا بحال هاد النوع هذا، انا غادي نحط لكم الفيديو ديالو. اولا غنساو داكشي اللي قال وغنشوفوا ال pull اللي لابس. هانتوما شوفوا شنو لابس. donc هادشي شنو كيعني؟ انت كانسان غادي تشوف فيه لاول مرة بعينيك، شنو غادي تقول عليه؟ دابا ها هي التصويره، شوف، وداكشي اللي غتقولو خليه في التعليق، انا ما غاديش ندوي. شفتي؟ ومزيان. دابا غادي ندوزو النقطة المواليه. ما علينا، هاد السيد هذا قال لك انا ما نشوفش والديا، بيناتهم غير التليفون، يعني ما صدقتيش لهم كما تيقولوا له. اسمح لي يا بابا. ما صدقتيش لهم. ما غنبقاش نجي نشوفكم. انا راه بيناتنا الو سلام. كان محدي في المغرب، يعني واخا ما عاد شحال تكون المسافة بيني وبينهم، غادي نشوف وغادي نحاول نوفر لهم كاع داكشي اللي خاصهم، ولو كان ما عنديش غادي نتقاتل وغادي نجيبها من فم السبع باش غادي نوفر لهم داكشي اللي خاصهم. واسمعني يا عمو، نقول لك راه غتجي واحد الوقيته وهادشي ما غاديش تحس بيه. دابا تيمشيو الوالدين، عاد ديك الساعة غادي تحس، عاد ديك الساعة غادي تحس وغادي تندم، غتندم واحد الندم شديد، وديك الساعة راه ما غاديش ينفعك داك الندم، وما غادي ديك الساعة غتلقى كلشي فات. يعني دير لا كاينش ما دير، ما حدهم باقيين حداك وكتشوفهم قدام عينيك. راه نهار غادي يمشيو للقبر، ديك الساعة عاد غادي تحس بالقالب. يعني انا هاد الراجل هذا بعدا ما دخلش ليا لخاطري، يعني من اللبس اللي لابس وكيشوف بنادم كينتقدو على داكشي اللي كيدير ومازال غادي. ايوا واش هي بقات في العضلات وبقات في الفورما وبقات في راك مقدر وبقات في لا شريكي لا، هادشي راه ما خدامش. يعني راه ما بقاتش في خاصني نبين ال muscle ديالي. هذا هو الفيديو ديال اليوم الدراري، ما هادشي كيضر في الخاطر والله.